السلام عليكم المشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله النص في شهر رمضان، وبما ان النص الاكثرية كيديروا الكسكسو في ليلة النص ولا في ليلة 27. المهم انا شاركت معكم الكسكسو اللي درت، ها نتوما كتشوفوا الكسكسو اللي على قد الحال. كنتمنى يا ربي يعجبكم. دابا خليكم معايا مع المقادير وطريقه التحضير. هانتوما المشاهدين غنشارك معكم هذا النهار الكسكسو اللي كنديرو في الليلة ديال النص ديال رمضان. المهم حنا كنديرو في الليلة ديال النص اولا في الليلة ديال 27 كما كتشوفوا. عندي هنايا لحم الدجاج كما كتشوفوا، ها هو. عندي بصله اللي قطعتها على هذه الطريقة، عندي هنا القزبر ومعدنوس اللي حزمته على هذا الشكل، وعندي مطيشه اللي حكيتها، وعندي التوابل كما كتشوفوا: الخرقوم، ملحة، سكينجبير، ابزار، وشوية ديال القرفه، وواحد شوية ديال السمن. وهنا عندي زيت الزيتون وزيت المائدة. وهنا الخضرة اللي كنحتاج: القرعة الحمراء وال courgette، القرعة الخضراء والمكور وخيزو واللفت. المهم هذه هي الخضرة اللي كنحتاج. وعندي هنا الفول اللي درتو بقشرته هكا، غادي نديرو حتى كيتسلق باش تحيد له شوية ديال الكحوليه، ومن بعد عاد كنديرو مع الخضرة ديالنا. دابا المهم بسم الله على بركة الله غادي نبداو. كنسبق بالبصله هي الاولى. نتوما نجيب البرمة كندير فيها البصله ها هي، وكندير مطيشه، قبيطه ديال القزبر ومعدنوس والتوابل، وشوية ديال السمن وزيت الزيتون وزيت المائدة، وكنضيف شوية ديال الماء باش ما كتحرق ليناش التوابل ديالنا. المهم دابا كنحركوا هادشي على هاد الطريقة هادي. دابا غادي نديرو اللحم هانتوما. صافي غادي ندير هادشي حتى كيتقلى مزيان وكيشرب العطريه ديالو، ومن بعد كنمرقو بالماء سخون وكندير له الخضيره ديالنا. هانتوما المشاهدين دابا غادي ندير الخضرة مع هاد البخار ديال سميتو وكتبان الضبابه. المهم هانتوما كتشوفوا دابا غادي نسبق كما كتشوفوا. عندي هنا المكور وخيزو والفيتات هما اللي كنسبق في الاول. المهم كنصبر واحد شوية وعاد كنزيد القرعة الحمراء والخضراء، حيت هما دغيا كيطيبوا باش ما كيذوبوش لينا، فاش كيشدوا راه يبقاو شادين راسهم. صافي كنديروا الغطايه وكنخليوه المهم كيطيب، وغادي نفزقوا الكسكسو ديالنا. هانتوما المشاهدين بعد ما درت الكسكسو يتفور، المهم جوج تفويرات اللي كنفورو. دابا كنضيف عليه شوية د الماء كما كتشوفوا باش ندير له التفويره الثانية. غندير شوية د الملحة وشوية ديال زيت المائدة. المهم الا شفتوا، حيت انا الكسكسو كنغسلو، الا كان الكسكسو اللي مزيان راه ما كيتعجن ما والو، كنغسلو ومن بعد عاد كنديرو كيتفور. هانتوما دابا غادي نضيف شوية ديال الملحة باش الكسكسو ديالنا ما كيطيب ليناش مسوس، وكنزيد نضيف شوية ديال الماء، وكنضيف شوية ديال زيت المائدة. واللي بغى يضيف زيت الزيتون يدير زيت الزيتون، المهم نتوما وشنو ما بغيتو. المهم انا درت زيت المائدة. صافي هكا وكنخليوه حتى كيشرب، ومن بعد كندير له التفويره الثانية بعد ما درت القرعة الخضراء والحمراء قبل ما ندير الكسكسو يتفور. وهذاك الفول اللي كنت سلقت كنديرو بقشورو. صافي دابا غادي نخليه حتى غادي يشرب، وغادي نعاود نفورو للمرة الثانية. نتوما المشاهدين ها الخضرة ديالنا كما كتشوفوا هي كطيب. دابا هنايا هانتوما كتشوفوا الكسكسو بعد ما شرب داك الماء اللي درت له. دابا درت شوية في الكسكاس، ها هو انا غادي نديرو في الكسكاس باش نديرو يتفور. فاش غادي يتفور غادي نزيد له هادشي اللي بقى لي هنا. هانتوما المشاهد ديالي العزاز، هانتوما كما كتشوفوا الكسكسو ديالنا جا على هذا الشكل. هانتوما المشاهدين بعد ما طاب الكسكسو هو الشكل النهائي ديالو كيجي على هذا الشكل كما كتشوفوا. المهم كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو هذا وهذا الكسكسو يعجبكم، وكنتمنى ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وعلى خير دائما. واللي ما مشترك ليش في القناة ديالي اشترك فيها فضلا وليس امرا. والى فيديو مقبل، والسلام عليكم ورحمة الله.